Hello les amis, j'espère que vous allez bien. اموركم هانيه كلشي على خير كلشي بخير. مرحبا بكم في هذا نوفيل فيديو في ماشين يوتيوب صفاء بيوتي. هاد لا فيديو تكونوا شفتوا التصويره ديال المينياتور، غادي تكونوا شفتوا حتى العنوان. لا فيديو تكون خاصه بالشعر، غادي نهضروا غير على الشعر. فاليوم ما غاديش نصور لكم روتين اولا شنو غادي ندير اليوم في رمضان، لانه صراحه ما لقيتش شي حاجه اللي غادي نديرها، اولا غادي نطيب شي وصفه جديده، اولا غادي ندير شي حاجه. فما كاينلاش نديروا فيديو من ولا شيء. فقلت علاش لا ما نصور لكمش لا فيديو اللي كتطلبوها لي في كاع لي فيديو في لي كومونتير، اللي هي الروتين ديال شعرك صفاء، كيفاش كتعتني بشعرك، كيفاش الى اخره. فبقاو معايا وما تمشيو حتى شي بلاصه. فاول حاجه غادي نقدر نهضر لكم على الشعر، هي خاصكم تعرفوا الطبيعه ديال شعركم. يعني شعرك واش دهني، شعرك واش جاف. هذه اول حاجه تقدري ديريها لشعرك، وتحاولي ديري واحد لي فوق باش تعرفي شعرك واش دهني ولا جاف. لان الا كان دهني وكديري له داكشي ديال الشعر الجاف هتخرجي عليه، والعكس صحيح ايضا. فخاصك تعرفي ضروري شعرك شنو هو الطبيعه ديالو، واش دهني ولا جاف. ثاني حاجه خاصك تعرفي تعزلي لي برودوي اللي هديريهم لشعرك، وهذا الشيء كنرجعوا ديما النقطه ديال تعرفي شعرك دهني ولا جاف. فخاصك تعرفي تعزلي لي برودوي، تعرفي تعزلي شامبوان، تعرفي ان شامبوان راه ما موافقكش. فاش كيكون شامبوان ما موافقكش كيكون كيخلي لك شعرك مشوك، ما كيدوزلكش المشطه في الحمام، بحال كيتخبل لك شعرك. او كونطرير فاش كيكون شامبوان موافق لك شعرك كيدوز يديك كدوز بلا مشطه بلا حتى شي حاجه. فهذه الحاجه اللي بغي نقول لكم، خاصكم تعرفوا تعزلوا زيوت والسيرومات واي حاجه كتعلق بشعركم، خاصكم تعرفوا تعزلوها. بحال الذات ديالكم، كاينه الذات ديالكم ما كتاكسبتيش جميع المأكولات، كاينه شي حاجه كتاكسبتيها وشي حاجه ما كتاكسبتيهاش. فنفس الحاجه بالنسبه للشعر. دابا غادي ندوز لكم النصيحه الثانيه، فكم معايا. دابا غادي ندوز لكم انا كانا اعوذ بالله من قبل انا صفاء شنو هو الروتين اللي كندير للشعر ديالي. فقبل ما كندخل الحمام انا امبوسيبل، البنات كنقولها وكنعاود نقولها امبوسيبل ندخل الحمام نغسل وانا ما دايره شي حاجه في شعري. شتي واخا الله يجعلني نديرها حتى ربع ساعه الشعر كيستافد. امبوسيبل ندخل الحمام وانا ما دايراش دي زويل لشعري، ما دايراش ماسك لشعري، ما دايره حتى شي حاجه، راه ما يمكنش. هادي من المستحيلات تشوفوني داخله ندوش انا شخصيا وما دايره حتى حاجه لشعري. فانا كنقول لكم كنستغرب لهادوك الناس اللي كيدخلوا للحمام ما كيديروش شعرهم شي حاجه قبل. فالشعر ديالكم البنات خاصو يتغدى ضروري، راه ماشي غير من الذات، كيتغدى حتى خارجيا. فاش كتابليكي الزيوت، فاش كتابليكي لي ماسك، فحاولوا ما امكن انكم تولفوا هذه القاعده هذه، انكم فاش تدخلوا الحمام تيدغاطيو لي شوفو ديالكم، سواء ديروا دي زويل يعني زيوت، سواء ديروا ماسك، سواء ديروا دي ماسك اللي كيكونوا مشريين بحال اللي غنوريكم دابا، سواء ديروا ماسك طبيعي اللي كيكون في الدار غادي نقول لكم حتى هو. فاول حاجه انا كنديرها كما قلت لكم هي كندير الزيوت للشعر ديالي. فبالنسبه للزيوت انا كندير هذه وكندير هذا، نوريكم الزيوت اللي كنستخدم لشعري. هاد الثلاثه ديال الزيوت هما اللي كندير. اول زيت كاين هو هذا ديال سانسيلك، هذا زيت خفيف والريحه ديالو زوينه، يعني ما كتحسيش براسك انك مزيته شعرك، وريحته زوينه في نفس الوقت. فيه الخروع وفيه اللوز. ها نتوما ها هو فيه الخروع وفيه اللوز، راه ما بقاش ليا فيه بزاف. هذا فيه الخروع وفيه اللوز. امتى كندير هذا كنديرو في الوقيته اللي كنكون عارفه راسي غدا عندي شي ايفينمون اولا غدا عندي شي خرجه، وما كنبغيش ندير دوك الزيوت اللي فيهم مثلا الثومه الفلفله الى اخره. فكنستخدم زيت بحال هكا. المهم هي ليدغاطاسيون البنات، وزويون في نفس الوقت زوين. كنديرو حتى لي غاسين ديالي وتندير ماساج زوين، يعني ما تخافوش منه. ها هو انا خديت الصغيور باش نجربو لقيتو زوين. دابا عاد نمشي ناخذ الكبير. فوالا. ثاني زيت اللي هو زيت الكوك، هذا خصو يكون عند اي بنت في الدار. ما تقولوليش شي بنت ما عندهاش زيت الكوك في الدار، اي بنت خاص يكون عندها الويلد كوكو في الدار. علاش؟ كيتحتاج لبزاف ديال الحوايج، يعني ما تحتاجيش في شعرك، كتحتاجي الا بغيتي ديماكيي وجهك، الا بغيتي تيدغاطي لو كور ديالك، الا بغيتي تيدغاطي لي شوفو ديالك. الصراحه زوين بزاف البنات. انا مخصصه غير الشعر ديالي، كنديرو شعري كنتختخ شعري. كتفهموا شنو هي كنتختخ؟ تختخايو تختيخو. انا كنتختخ شعري بلي زوين، سورتو ديال الكوكو كنديرو في لي لونغور ديال الشعر، حيتاش هو داير بحال شي زبده. داكوغ. فاش كتابليكيه في شعرك خليه شحال ما قديتي خليه 3 زور 4 انا كنبات فاش كنجي نغسل كنبات بلي زوين. نقول لكم صراحه كنبات بهم. كاين اللي كيقول ماشي صحي، كاين اللي كيقول صحي، كل واحد وشنو كيقول. الا خفتي تباتي بهم ملي غاسين او موان ديرو مي في لي لونغور وباتي به.
الزيوت اللي مهمه هنايا هي هذه، انا دايرها هنايا مخلطاهم هنايا، وهاد القرعه كنعمرها بزاف المرات لانها دغيا كتخوى ليا. فحاولت اني ناخذ هذه الصباغه باش كتجيني سهله باش كنفرق هادو في لي غاسين. بالنسبه للزيوت اللي كاينين هنايا كنشري مجموعه من الزيوت انايا اللي كنديرهم في الشعر ديالي، منهم زيت اللوز، زيت الارغان، زيت الثومه، زيت الفلفله، زيت الزنجلان، زيت الحلبه، زيت الزعتر، زيت سكينجبير، زيت القرنفل، زيت شو سميتو هذاك الخروع. دونك انا دايره بزاف ديال الزيوت هنايا، يعني راه ماشي زيت واحد مجموع هنا هكا ديال الزيوت. شحال ما لقيتو الزيوت زوينين ديروهم، لان الزيوت مفيده وكل زيت وشنو هي الاستفاده. هذا عنده ديال الرطوبه، هذا عنده ديال التقصف، هذا عنده ديال الطول، هذا عنده ديال التقويه. كل واحد واشنو هي شنو هو الدور ديالو في الشعر ديالكم. دونك انا كما قلت لكم ضروري كندير لي زويل. في بعض الاحيان كنبغي ندير حاجه واحده اخرى اللي هي لي ماسك. دونك ماشي ديما كندير لي زويل، اولا بعض الخطره كندير الزيت في لي غاسين وفي لي لونغور كندير الماسك، اولا كندير الماسك فاش كنكون عارفه راسي ما عنديش الوقت باش ندير لي زويل كندير شي ماسك. بالنسبه للماسكات اللي عندي انا واللي كنستخدم حاليا هما هادو. اول واحد هو هذا ديال الترادو اللي با مال دو فوا مشاركه معكم، وثاني واحد اللي كنت خديته من بيم صراحه هذا زوين ديال الكوك، هذا فيه غير الكوك صراحه واعر البنات. كنت خديته من بيم، ما عقلتش على الثمن ديالو، ها نتوما فوالا ما عقلتش على الثمن ديالو. بالنسبه لي ماسك انا هادو هما لي دو ماسك اللي كنستخدم، ولا خيرتوني ما بين هذا وهذا غادي نختار لكم هذا لدرجه انهم زادوا فيه في الثمن هذا. فالبنات انا نحاول نقول لكم هذا خلاني نستغنى على لي سوان بصفه نهائيه، ما بقيتش كندير لي سوان. كنتو عارفين لي انا كنت على راس القسم غدا عند زكريا البغدادي ندير لي سوان لشعري. دغنيغمون هذه طالعه في عام وزياده ما بقيتش كندير لي سوان في شعري، عام وزياده ما بقيتش كندير سوان في شعري. علاش؟ لانني وليت كنابليكي هذا ديال البنان، وفيه البنان وفيه شنو سميتها زبده الشيا، بحال اللي كنحس به بحال اللي كيرطب ليا شعري. انا ما محتاجاش ترطيب، انا محتاجه ان شعري يهبط صافي، لان انا من النوع ديال اللي شعرها هكا مخرس، شعري مخرس فهمتوا. يعني فاش كنفيق الصباح علاش كندير لي سوا انا؟ لحقاش فاش كنفيق الصباح كنتهنى نديك كل صباح خاصني نفيق الصبح. ها نتوما ايوا يبان لكم هنايا واحد الزغبره دايره بحال هكا، ها نتوما راه كتبان هنا. فهذيك لحقاش الشعر ديالي انا بوكلي من الجدر، وانا ما تنستحملش ديك البوكلاج، ما تيعجبنيش. كيعجبني الشعر يكون ليس وانا نبوكليه الا بغيتو. فوالا هذا ما كان البنات. دونك هادو هما لي ماسك اللي تندير. دابا غادي ندوزو لحاجه وحده اخرى. دونك البنات حتى المشطه كتلعب دور كبير. انا دايره هاد المشطه اللي كنت خديتها مع السحاب 5 دراهم، ها نتوما هي دايره هاد المشطه فاش كنكون مزيته شعري، فاش كنزيت شعري مزيان اولا كندير شي ماسك كنبقى نمشط حتى كتحسي فريمون بالدوره الدمويه دارت لك في راسك، كتبقاي تمشطي. وخاصكم يكون المشطه بحال هكا مفرقه بزاف. هادو راه كاينين عند صحاب 5 دراهم تلقاوهم راه زوينين بزاف البنات. ثاني حاجه هي المشطه ديالي انا اللي كنمشط بها عاده، هي هذه ديال الخشب. هذه صافي دي زاني وهي عندي صراحه، كنت خديتها من عند واحد لاباج فيسبوك وصدقات ليا زوينه، ومن ديك الوقيته وهي مازال عندي. اوبس سينو راهم كاينين ديسپونيبل في كاع الحوانت ديال المكياج غادي تلقاوهم. هذه كنت خديتها انا ب 30 درهم فوالا. دابا غادي ندوزو فاش كندخل للحمام. فاش كندخل للحمام الشامبو اللي كنستخدم انا هو هذا اللي حتى هو عام وزياده، وهو اللي كنستخدم فوالا. هذا ديال الاسف صراحه زوين. انا كنت من النوع ديال الناس اللي كنشونجي في لي شامبو، يعني عرفتوا شحال عندي دي شامبو في الحمام ما نعاودش لكم. كنشونجي وكنحاول نشونجي، مي ندور وترجع لهذا، لانني فاش كنغسل بشي شامبو واحد اخر ميم سي شي 3 فوا وانا كنغسل به ما كيوافقنيش نهائيا، كنرجع لهذا. دونك انا كنغسل بهذا الشعر ديالي. هذا فيه الخروع وفيه الكيراتين، فيه زيت الخروع وفيه لا كيراتين، صراحه كيوافقني بزاف انايا. ومن بعد بالنسبه للديميلور ديالو كنستخدم هذا. سينو راه عندهم حتى هما البو ديال الماسك، عندهم ماسك بحال هكا. دونك انا كنستخدم هذا. مور ما كنخرج من الحمام، اون فوا كنخرج من الحمام كنخلي الشعر ديالي انه يحاول ينشف واحد نص ساعه الماكسيموم بوحديتو، يعني واحد نص ساعه هو بوحديتو. الا كان ما عندي حتى شي حاجه كنخليه ينشف حتى كينشف على خاطرو. الا ما كان عندي حتى حاجه، يعني ما غنخرج ما غنصور ما غندير والو، كنخليه ينشف على خاطرو.
باغ كونطخ فاش كتكون عندي شي حاجه كنحاول اني نشوفو بالسيشوار، وديرنيامون وليت كنتفادى السيشوار لانه كيخلي ليا هادو شفتوهم هاد اللعيبات هاد اللعيبات كيخليوهم ليا طالعين، وهذا مشكل على السيشوار هو اللي كيدير القضيه هادي. وبزاف البنات اللي ما عارفين شنو هو المشكل ديال هادو اللي كيبقاو طالعين راهم السيشوار اللي كيخليهم يبقاو طالعين. هادو الشعيرات كيكونوا يلاه كينوضوا والسيشوار كيخليهم دايرين بحال هكا. باغ كونطخ فاش كنصايب بالبلاك كيهبط ليا الشعر في مره. بالنسبه للسيروم اللي كنستخدم انايا، انا كنستخدم هذا السيروم هذا ديال السيف تكونوا عارفينها، هذا دوبوي دي زاني تا هو وانا كنستخدمه. وكاين هذا السيروم تا هو ديال باليا. بالنسبه لهذا السيروم ديال باليا ريحته واعره كيهبط الشعر الى اخره، ولكن كيزيد ليا شعري. او كونطخيغ ديال هذا كيهبط الشعر كيخلي ريحه زوينه وما كيزيدش ليا شعري، يعني كيختفي بحال ما درتي حتى شي حاجه وهو راه عاطيك ليفي ديالو. هذه حاجه. بغيت نجاوب البنات اللي الشعر ديالهم دهني بحالي، ما تبقاوش تغسلوا شعركم بزاف، لان داك غسيل الشعر بزاف كترد الشعر باهت. هذه اول حاجه، شعركم غادي يولي باهت، وفي نفس الوقت ما غتبقالكمش ديك شعركم غادي يولي ابيمي ناشف بزاف وباهت. فحاولوا تبقاو تاخذوا دي درا شامبو بحال هكا. دونك هذا شامبو سيك، هانتوما شفتوا هذا شامبو سيك كترشيه في الشعر ديالك فاش كيكون مزيت، و كما كيبقاش مزيت كيبان بحال يلاه مغسول، والمده ديالو كتبقى نهار يومين صافي، وموراها خاصك تغسلي. دونك فوالا كاين هذا. البنات غادي ندوز لكم البلاك اللي كنستخدم انا واللي بزاف اللي كيسولوني عليها. هذه هي البلاك اللي كنستخدم انايا ديال براون، كنت خديتها ب 16000 ريال من مارجان. فوالا كيعطيوها لك بالكونطرا ديالها باللعيبات ديالها كاملين، يعني ما تخافوش منها ما شي حاجه. وهذه راه تخيلوا من التاسع، ملي كنت انا في التاسع وهي عندي مازال خدامه تبارك الله. وبالنسبه للسيشوار انا شاريه هذا السيشوار هذا اللي هو هكا عادي صراحه، فيه لي دوغري، فيه التبريد، فيه كلشي. انا فاش مشيت عند مول السيشوار قلت لي عطيني سيشوار اللي يكون ما كيعطيش السخونيه بزاف، لان انا شعري خفيف وشعري هابط، يعني الا درت له السخونيه بزاف صافي مشى. قلت له عطيني سيشوار ما فيهش سخونيه بزاف ويعطيني هذا صافي. وداكشي اللي كان فيه سخونيه خفيفه، وكل واحد يشوف على حسب الشكل ديال الشعر ديالو. سينو بنات بغيتو ندير لكم فيديو كيفاش كنصايب شعري بالبلاك في الدار، اولا كيفاش كنخليه بحال هكا ليس لمده طويله، خليوها لي في لي كومونتير. كنبغيكم بزاف، طولت عليكم، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.